السلام عليكم الكبيدات، اهلا وسهلا. كراكم بخير؟ اموركم مزيانه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ونلقاكم مع هذا الفيديو في اتم الصحة والعافية ان شاء الله. غبرت عليكم ياكم، عرفت، ولكن ماشي لخاطري. كندوزو من شي ظروف اللي خايبة بزاف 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 بزاف. المهم الفيديو الجاي ان شاء الله غتعرفوا شنو كاين. هذا الفيديو هذا درتو خفا زربا، عرفت راسي تعطلت عليكم، ولكن ضروري خاصني نحط لكم شي حاجة، ضروري ضروري. المهم ان شاء الله باذن الله الفيديوهات الجاية غادي نقول لكم شنو عندي. المهم الكبيدات ديالي، في هذا الفيديو هذا بغيت غير نطلع عليكم وبغيت نشكركم واحد واحد. بغيت نقول لكم شكرا بزاف، الله يخطيكم، شكرا على التعاليق ديالكم، شكرا على اللايكات ديالكم، شكرا على التشجيعات ديالكم. عجبني الحال بزاف فاش ما كنقولش لكم شاركوا ولا ديروا like ولا كتبوا شي تعليق زوين، وكنلقاكم تبارك الله ما شاء الله، الله يحفظكم، كنلقاكم دايرين ليا like وكتبي لي تعليق زوين ومابونين عندي. مرحبا بكم والف مرحبا، الدار راها داركم، وهاد القناة اعتبروها القناة ديالكم، وانا راني هنايا غير على ودكم نتوما وصافي، هادشي اللي كاين. بغيت غير نقول لكم واحد الحاجة. المهم الناس اللي باغا تواصل معايا، لقيت شي تعليقات ولقيت شي كومونتيرات كيقولوا لي لبنى راه حنا بغينا نتواصلوا معاك ولكن ما عارفينش فين، لحقاش كيدخل بنادم التيك توك كيتلقى بزاف ديال الحسابات، تخلط عليهم الامر، لحقاش بزاف ديال الناس دايرين سميتي في تيك توك. الفيسبوك بغيت غير نفكركم ونذكركم ونحذركم وننبهكم عافاكم، راه الفيسبوك راه ما دايراش الفيسبوك انايا بصفة نهائية، راه ما عنديش compte في الفيسبوك، راه ما عنديش حساب في الفيسبوك، راني ما دايراش، وداك الفيسبوك راني ما تنحملوش ما كنحملوش ما كنحملوش ما كنحملوش. الناس راها دايرة بزاف ديال الحسابات في الفيسبوك بسميتي وداكشي، بزاف ديال الناس اخرين كيتواصلوا معاهم على اساس انني انا، ولكن عافاكم عافاكم ما تقولبوش بهاد المعنى هادي، هادشي اللي كاين. انا غادي نخلي لكم واحد الايميل في صندوق الوصف وتيك توك ديالي في صندوق الوصف والانستغرام، لحقاش بزاف كيقولوا لي لبنى فين هو الانستغرام ديالك، من بين هادوك الانستغرام كاملين غادي نخلي لكم الانستغرام ديالي وحتى التيك توك، ونقدر نخلي لكم شي ايميل باش تواصلوا معايا. المهم الكبيدات كنتمنى لكم فرجه ممتعة، استمتعوا بهذا الفيديو هذا، واخا ما عرفتش هذا الفيديو هذا المهم صورته راني غير بزز، لحقاش عيانه بزاف، مريضه مريضه، وعندي الوالدة ديالي عيانه بزاف حتى هي مريضه، وعندي في الدار يمكن ما عرفتش كيفاش درت حتى صورت هذاك الفيديو. المهم راه سميتو الجزء الاخر من الفيديو، هذا الفيديو بعدا راه بديتو من الفطور حتى للسحور، راه ديك التحلية اللي كتشوفوني صوبتها في الاخر راه مع 3:30 وانا واقفة في الكوزينة، يعني ما نعستش الليل كامل، ما حيلتي لهكذا ما حيلتي لهكذا. المهم الكبيدات ديالي كنتمنى لكم فرجه ممتعة وبسلام عليكم، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله، بسلام عليكم. كتكوني حدايا ما كتهني حتى شي حاجة اخرى. شتي بزاف عليك. You know. I begin to. I begin to. It's so special, boy, how it feels when I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do. Just so you know, ain't never let you go. You're my whole. Just so you know, you're mine for sure. Yeah. You're mine for sure. Yeah. Ooh, you're mine for sure. I begin to. I begin to. It's so special, boy, how it feels when I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do. Just so you know, ain't never let you go. You're my whole. Just so you know, you're mine for sure. Yeah. You're mine for sure. Yeah. Ooh, you're mine for sure. I begin to. I begin to. I.